بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وهنكمل قراءة اقتباسات في غاية الأهمية من كتاب مقدمات في الكتاب المقدس لبولس الفغالي ومعاه 2 تانيين. هذا المرجع بيتكلم عن تاريخ قانون العهد الجديد. الفيديو اللي فات قرأنا تاريخ رسائل بولس وتاريخ الأناجيل ال4، والنهاردة هنبدأ بالكلام عن الرسائل الأخرى وبعدين أعمال الرسل وسفر الرؤيا. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الاسلامي المسيحي ومقارنة الاديان والنقد الكتابي، او لو انت مهتم بالقضايا الفكرية المعاصرة ومواضيع الايمان والالحاد، او لو انت مهتم بالاسلام بشكل عام، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الاحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الاشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. وما تنساش الاطلاع على وصف الفيديو علشان هتلاقي فيه فهرس المواضيع اللي احنا اتكلمنا عنها في هذا الفيديو، وهتلاقي كمان لينك المدونة اللي عليها كل الوثائق اللي تم عرضها في هذا الفيديو. وما تنسوش ان انتوا تظهروا الكثير من الحب في التعليقات للاخ عبد الرحمن الشرقاوي، ربنا يحفظه ويبارك فيه، واللي قام بجمع هذه الاقتباسات وترتيبها. هنقرا من الصفحة رقم 75، تكوين أسفار العهد الجديد، جيم الكتب الباقية، أولا الرسائل الكاثوليكية. بيقول: تألفت المجموعة الثالثة من 7 رسائل. عرفت بطرس الأولى ويوحنا الأولى كرسالتين ملهمتين في القرنين الثاني والثالث. خلي بالك، احنا في عندنا 7 رسائل. ايه هما؟ يوحنا الأولى والتانية والتالتة، وبطرس الأولى والتانية، ورسالة يعقوب ورسالة يهوذا. هو بيتكلم في ال7 دول 2 بس هم اللي كان نوعا ما وبشكل مبكر كان عليهم اتفاق ما بين الآباء الأوائل. فعرفت بطرس الأولى ويوحنا الأولى كرسالتين ملهمتين في القرنين الثاني والثالث. طب وباقي الرسائل؟ في 5 رسائل راحوا فين؟ ال5 دول بالكامل كان عليهم خلاف شديد، واتكلمنا عن الموضوع ده قبل كده من خلال كتاب يوسابيوس القيصري المشهور اللي اسمه تاريخ الكنيسة، ووضحنا ان ال5 دول كان بيتقال عنهم ان هم disputed، ما بين القبول والرفض، أصفار عليها خلاف. أما ال5 الباقية، يوحنا الثانية والثالثة وبطرس الثانية ويعقوب ويهوذا، فظل استعمالها محليا ولم تتمتع بسلطة رسولية. كان دايما في شك الرسائل دي كتبها رسل ولا ما كتبهاش رسل. وخلي بالك فيما بعد لما تم قبول هذه الرسائل، انا قلت قبل كده ان الكنيسة ما كانش عندها ضوابط وقواعد واختبارات وحاجات زي كده علشان تتأكد بما لا يدع مجالا للشك هل الأسفار دي بالفعل قانونية وليها سلطة رسولية ولا لا. ما كانش عندهم أداة علشان يعرفوا يختبروا مدى رسولية هذه الكتابات. لكن زي ما قلت قبل كده ان بما ان الكنيسة قبلت هذه الأسفار في النهاية، فده معناه باختصار ان الكنيسة آمنت ان بشكل ما هذه الكتابات ليها سلطان رسول. هنا بيقول: فظل استعمالها محليا، يعني بعض الكنائس القليلة كانت بتقبل هذه الأسفار، ما كانتش مقبولة بشكل عالمي في كل العالم المسيحي، كان لسه حواليها موضوع القبول والرفض disputed، ولم تتمتع بسلطة رسولية. وهكذا لبثت مغمورة وموضوع جدال حتى القرن الرابع. بنعرف الكلام ده من كتاب يوسابيوس القيصري اللي كان حاضر مجمع نقيا سنة 325 ميلادية في النصف الأول من القرن الرابع. يوسابيوس القيصري في كتابه تاريخ الكنيسة بيوضح لنا ان ال5 أسفار دول، يوحنا الثانية والثالثة وبطرس الثانية ويعقوب ويهوذا، كانوا من ضمن الأسفار اللي حواليها جدال، ناس بتقبلها وناس بترفضها. أول مرة سمعنا عن الرسائل الكاثوليكية كان في أوسابيوس كذا كذا كمجموعة 7 رسائل في القرن الثالث. جعلت هنا في موازاة الرسائل البوليسية وارتبطت بمن هم عمد في الكنيسة، كما تقول الرسالة إلى غلاطي، وصف عمد في الكنيسة يعني ناس تقيلة. يعني هنا بيقول لك إيه؟ أول مرة سمعنا عن حاجة اسمها الرسائل الكاثوليكية كان في القرن الثالث، وكانت زي ما عندنا رسائل بولس بقى عندنا حاجة اسمها الرسائل الكاثوليكية أو الرسائل الجامعة أو الرسائل العامة. يبقى خلاص موضوع هذه الرسائل كان معروف.
في عندنا يوحنا الأولى وبطرس الأولى، دول يعني تم قبولهم كأسفار ملهمة في القرن الثاني والثالث. أما باقي الخمسة فكان عليهم جدال لغاية القرن الرابع الميلادي. ثانيا أعمال الرسل. مع أن إنجيل لوقا وسفر الأعمال هما مؤلف واحد في جزئين، فقد انفصلا باكرا. احنا عارفين من خلال مقدمة إنجيل لوقا: إذ كان كثيرون قد أخذوا بتأليف قصة، وكلام العزيز توفيلوس. في بداية أيضا أعمال الرسل نجد نفس الأسلوب ونفس الإشارة ونفس الكلام الأول الذي كتبته إليك مش عارف مين. فكأن في جزء أولاني إنجيل لوقا وجزء تاني سفر أعمال الرسل، فهم المفترض إن هم كتابين المفروض يفضلوا مع بعض دايما. لا، هو بيقول لك فقد انفصل باكرا. انفصل باكرا يعني إيه؟ يعني إنجيل لوقا خد طريق وله تاريخ، وسفر أعمال الرسل انفصل وبقى له تاريخ وله طريق. فهنا بيقول فقد انفصل باكرا وكان لكل واحد تاريخه الخاص. تأخر سفر الأعمال عن إنجيل لوقا فعرف بعده. يعني إنجيل لوقا بسبب فكرة الأناجيل وسلطة المسيح والكلام ده كله، فإنجيل لوقا اتعرف قبل أعمال الرسل. أعمال الرسل اتأخر شوية. كان يوستينوس الشهيد أول كاتب عرف بأعمال الرسل أو عرف أو يعني لما بنيجي نبص على كتابات الآباء علشان نعرف هل في حد من الآباء الأوائل اتكلم عن أعمال الرسل، اقتبس منه، كان يعرفه بأي شكل ما، دي عملية استقراء. فأول واحد بنلاقي فيه كتاباتي إشارات لسفر أعمال الرسل هو يوستينوس الشهيد. وقلنا قبل كده إن يوستينوس الشهيد وإريناوس بيتم وضعهم في الموسوعة بتاعت الأنتي نايسين فاذرز، ال10 مجلدات بتاعت كتابات الآباء ما قبل نقيا، بيتحطوا في آخر المجلد الأول. يعني هم أهم آباء القرن الثاني بعد الآباء الرسوليين. يوستينوس الشهيد مش من الآباء الرسوليين، لكنه الجيل اللي على طول بعد الآباء الرسوليين، أقرب الآباء بالآباء الرسوليين. وفي نهاية القرن الثاني تقريبا بدأت تظهر أهمية هذا السفر كنتيجة للصراع مع المارقيونيين وسائر المجموعات الغنوصية. خلي بالك احنا بنتكلم عن نهاية القرن الثاني بدأت تظهر أهمية هذا السفر. لسه بنكتشف ان السفر ده مهم، ممكن نستفيد منه. برضو لاحظ فكرة دور الهراطقة في التأثير على عقائد المؤمنين. يعني في صراع ما بين الأرثوذكس والهراطقة، هذا الصراع ينشأ منه انه سبحان الله نبتدي نفهم ونعرف ونكتشف ان السفر ده له أهمية، فيبتدي يقبل بالنسبة لنا أو نهتم بيه أكتر، أو نشوف هل ممكن يبقى ضمن الكتب المقدسة ولا لا. فاستعمل كتاب الأعمال ليدل على تيار مسيحي رئيسي في القرن الثاني، حيث عمل الرسل وعلموا بسلطة متوافقة، وعلى أن بولس كان واحدا من شهادة الرسل الجماعية. الفقرة دي في غاية الأهمية. ليه بقى؟ لأنه هو بيقول لك إن التيار المسيحي اللي كان عايز يثبت رسولية تعاليمه وإن بولس كان واحدا مع شهادة الرسل الجماعية كان بيلجأ لأعمال الرسل. أعمال الرسل أخطر سفر في الكتاب المقدس، لأنه السفر الوحيد اللي فيها قصة ظهور المسيح لبولس وفكرة إثبات رسولية بولس. أنا أكاد أجزم يقينا إن كاتب إنجيل لوقا اللي هو نفس كاتب أعمال الرسل، اللي هو يقينا تلميذ من تلاميذ بولس، ما كتب أعمال الرسل إلا علشان يثبت رسولية بولس، علاقة بولس بالمسيح وعلاقة بولس بتلاميذ المسيح. بس هي دي أهمية أعمال الرسل. لو ما كانش في أعمال الرسل، عايزين كده نقول للنصارى كيف تثبتون ان بولس بالفعل رسول من رسل المسيح، وان احنا المفروض نتبع تعليمه وكراسته. هيقول لك سفر اعمال الرسل، لان سفر اعمال الرسل هو اللي بيحكي القصة دي. طب مين اللي كتب سفر اعمال الرسل؟ تلميذ من تلاميذك يا بولس. انت تشهد لنفسك، شهادتك ليست حق. استدلال دائري، انت كأنك بتشهد لنفسك ان ايه الدليل ان انا رسولي؟ اصلا انا هحكي لكم قصة واحنا نصدقك بأمارة ايه.
وخلي بالك ان سفر اعمال الرسل انا شرحته في محاضرات صوتية، هحط رابط تحت في وصف الفيديو، اللي هي شرح قراءة في الاناجيل واعمال الرسل. سفر اعمال الرسل فيه لمحة جميلة جدا، وده ايضا موجود في انجيل لوقا، لان الكاتب واحد من خلال السمات الادبية. في بداية انجيل لوقا كذلك في بعض الاجزاء في اعمال الرسل بنلاقي ان الكاتب بيتكلم بضمير المتكلم، إذ كان كثيرون قد أخذوا بتأليف قصة في الأمور المتقنة عندنا كما سلمها إلينا الذين كانوا منذ البدء معينين وخداما للكلمة، رأيت أنا أيضا إذ قد تتبعت كل شيء من الأول بتدقيق أن أكتب أنا إليك على التولي هكذا. أيضا في بداية أعمال الرسل نفس القصة. في بعض الأحداث التاريخية تجد أن كاتب أعمال الرسل بيبتدي يحكي مرة تانية بضمير المتكلم. فأغلب سفر أعمال الرسل كاتب أعمال الرسل مش بيتكلم بضمير المتكلم، بيتكلم بضمير الغائب. فبنفهم من كده ان الأحداث اللي بيحكي فيها بضمير المتكلم هو كان بالفعل حاضر فيها، لكن الأحداث اللي بيتكلم عنها بضمير الغائب هو بالفعل كان غائب عنها. فبالتالي كاتب أعمال الرسل لم يكن شاهد عيان لفكرة ظهور المسيح لبولس، لا، هو ما كانش شاهد عيان ولا حاجة. طب يبقى هو عرف القصة دي منين؟ يبقى كأن بولس حكاها له، وبعدين بعد ما بولس حكاها له هو راح كاتبها في أعمال الرسل، فكأن بولس هو اللي بيشهد لنفسه. بعض الناس بيقولوا طيب ما ترجع لبعض الرسائل الكاثوليكية اللي هي من ضمنها رسائل كانت مرفوضة أصلا زي رسالة بطرس الثانية. ايه مدى أهمية رسالة بطرس الثانية؟ ان رسالة بطرس الثانية فيها النص اللي بيقول رسائل بولس اللي كباقي الكتب ايضا حرفها غير العلماء وغير الثابتين ومش عارف مين، اللي هو فيها إشارة إلى إن هذا المجتمع المسيحي اللي كان فيه رسالة بطرس الثانية بيعتبر رسائل بولس كتب مقدسة أو كتب ليها سلطان. فكل ده مرة تانية في مصلحة بولس. طب احنا ما نعرفش أصلا مين كاتب بطرس الثانية، وهذا سفر كان عليه خلاف لغاية القرن الرابع. بتجد في النهاية ان احنا بنأيف وبنظبط العهد الجديد انه يكون في صف بولس وشاهد لرسوليته، علشان هذه الكتب المقدسة هي الكتب اللي اتباع بولس وكنيسته هم اللي قبلوها كأسفار مقدسة. فبنظبط الأسفار اللي تقف في صفه ومعه وتشهد له. الموضوع ده في غاية الأهمية، وعندنا عدد لا بأس به من الفيديوهات ضمن سلسلة مدخل إلى دراسة المسيحية بنتكلم فيها عن بولس. فمرة تانية بيقول فاستعمل كتاب الأعمال ليدل على تيار مسيحي رئيسي في القرن الثاني، حيث عمل الرسل، اللي هو تيار مسيحي يعني عايز يثبت ده، حيث عمل الرسل وعلموا بسلطة متوافقة، وعلى أن بولس كان واحدا مع شهادة الرسل الجماعية. إن موقع الأعمال وسط سائر الوثائق في اللائحة القانونية القديمة وفي المخطوطات يختلف اختلافا كبيرا. يعني لما نيجي نشوف النسخ القديمة أعمال الرسل مكانه فين في أسفار العهد الجديد؟ طبعا احنا حاليا بنلاقي الأناجيل بعديها الأعمال على طول، وده بيعطيني أيضا انطباع ان أعمال الرسل مش بس كترتيب تاريخي ان الأناجيل بتحكي الفترة بتاعت حياة المسيح إلى رفعه للسماء، وبعدين أعمال الرسل بتحكي الفترة بعد رفع المسيح للسماء والتلاميذ عملوا ايه بعد رفع المسيح للسماء. لا، هي الأصالة التاريخية دي احنا محتاجين كتاب بيتكلم عن الفترة دي، فتبقى هي في أهميتها بعد الأناجيل على طول، لأن هو ده السفر اللي احنا هنثبت منه رسولية التلاميذ ومين اللي كانوا بيدعوا مع التلاميذ اللي هو بولس، والتلاميذ والرسل دول كانوا بيعلموا ايه. فهنا بقى مكانه هو يوضع قبل الرسائل الكاثوليكية أو بعدها، قبل الرسائل البوليسية أو بعدها، أو مع الأناجيل، يعني الأناجيل وأعمال الرسل. ودي يمكن فترة متأخرة وبعد كده إيه هو ده اللي استقر. لكن هتلاقي أحيانا إيه طب هو قبل الرسائل الكاثوليكية أو بعدها، قبل رسائل بولس أو بعدها، ما علينا. بعد كده الكلام عن سفر الرؤيا.
كانت رؤيا يوحنا مثار جدال في الكنيسة الأولى. من ضمن الأسفار اللي فضلت أيضا مع الخمس أسفار بتاعت الرسائل الكاثوليكية، سفر رؤيا يوحنا كان عليه جدال كبير وواسع يمكن إلى القرن الرابع والخامس. قبلتها كنيسة الغرب باكرا، وفي نهاية القرن الثاني أوردت نصوصها. يعني كنيسة الغرب في ناس قبلوها فيها، وبدأت في نهاية القرن الثاني تقتبس منها، وانتشرت في الشرق وقدرت في القرن الثاني، ولكنها فسرت تفسيرا استعاريا. مشكلة سفر رؤيا يوحنا اللاهوتي انه بيحكي عن حاجات في غاية العجب والغرابة، فبالتالي المسيحيين كان عندهم مشكلة ازاي هنقدر نفهم النصوص دي. هل نفهم النصوص دي بشكل حرفي ولا الموضوع رمزي؟ رمزي فكرة الرموز، ان ليس الظاهر هو المقصود، بل في معنى باطني، معنى سري هو اللي مقصود. وكان جدال في مصر في القرن الثالث هل يقرؤون الكتاب قراءة حرفية أو استعارية. دافع ديونيسيوس أسقف الإسكندرية عن القراءة الاستعارية. خلي بالك، احنا عندنا اكتر من مشكلة حوالين سفر الرؤيا. اول مشكلة، السفر ده يقبل ولا ما يقبلش. تاني مشكلة، كيف يتم قراءة وتفسير السفر بشكل حرفي ولا استعاري رمزي. تالت مشكلة، وده ايضا متعلق باول مشكلة اللي هي مشكلة قبول السفر او رفضه، من الذي كتب السفر؟ هل كاتب السفر هو نفسه كاتب انجيل يوحنا الانجيل الرابع، ولا كاتب اخر اسمه يوحنا لكن ده مجرد تشابه اسماء مع كاتب الانجيل اللي احنا فيما بعد حطينا عليه عنوان الانجيل حسب يوحنا؟ فهنا قال لك في مصر كان في مشكلة في القرن الثالث، هل يقرؤون الكتاب قراءة حرفية أو استعارية؟ دافع ديونيسيوس أسقف الإسكندرية عن القراءة الاستعارية. كلام ديونيسيوس موجود في كتاب تاريخ الكنيسة ليوسابيوس، وعرضنا كلامه، فقادته ملاحظاته إلى رفض الأصل الرسولي لهذا الكتاب. وهكذا مالت كنيسة الشرق إلى رفض سفر الرؤيا ككتاب قانوني. كنيسة الشرق اللي من ضمنها مصر، اللي المفروض الكنيسة القبطية الأرثوذكسية، ما علينا. وفي الغرب أيضا مع الأزمة المونتانية التي تحدثت عن وحي لها بعد وحي يسوع المسيح، كان جدال حول سلطة الرؤيا وصحتها، كما كان الأمر بالنسبة إلى إنجيل يوحنا في كنيسة روما على يد الكاهن غايوس. ربط رؤيا يوحنا اللاهوتي بإنجيل يوحنا، لأن كان في خلاف هم نفس الكاتب ولا لأ. فبالتالي لو احنا هنرفض سفر اللي هو سفر الرؤيا، نرفض كمان الانجيل، او الحل هو ان احنا نقول ان سفر رؤيا يوحنا اللاهوتي كاتبه شخص اخر غير كاتب الانجيل. المهم ان في مشاكل كتير، ولكن هذا لم يؤثر على استعمال هذا السفر في القراءة الليتورجية. خلي بالك، ده امر في غاية العجب. انا عندي خلاف حول سلطة سفر الرؤيا وصحتها، وعندي خلاف هل الكتاب ده رسولي ولا لأ، ومع ذلك أنا بستعمل هذا السفر في القراءة الليتورجية. يعني إيه القراءة الليتورجية؟ ليتورجيا يعني العبادة في الكنيسة، يعني السفر بيتم استعماله ككتاب مقدس في الكنيسة، ومع ذلك هناك جدال حول سلطة الرؤية وصحتها، الحاجة وعكسها. ده يعطيك انطباع ان مش مهم ان احنا نتأكد من سلطة الرؤية وصحتها، الكنيسة بتستعملها في القراءة الليتورجية يبقى خلاص. اما الاعتراف التام بسفر الرؤية في الشرق فلم يتم قبل نهاية القرن الرابع، مع التجديد على تفسيرها بشكل يبعد نظرة الألف سنة. فكرة عقيدة الألف سنة أو الملك الألفي شرحناها في الفيديوهات بتاعت شهود يهوه، وهي من ضمن عقائد البروتستانت، وعليها خلاف كبير ما بين الآباء الأوائل. الأرثوذكس المفروض دلوقتي بيرفضوها، رغم ان في آباء كثر أوائل أمنوا بيها، لكن هي حاليا عند الأرثوذكس والكاثوليك هرطقة. ما علينا. في النهاية بنقدر نفهم ان كانت في مشاكل كثيرة جدا حول أسفار العهد الجديد ومدى قانونيتها وسلطانها وصحتها ونسبتها الرسولية. في بعض الأسفار ابتدأت تقبل في القرن الثاني، في بعض الأسفار خدت وقت أكتر من كده واستمر لغاية القرن الرابع والخامس.
في النهاية وبشكل عام احنا متأكدين ان الخلافات حول قانون العهد الجديد استمرت ولم تنتهي وموجودة الى اليوم. نقرأ بقى الجزء الختامي، تأثير تكوين العهد الجديد في الكنيسة. العهد الجديد بيتكون، ده أثر على الكنيسة ازاي؟ هذه المسيرة التي امتدت 4 قرون لغاية القرن الرابع وأواخر القرن الرابع، رسالة أثناسيوس الرسول الفصحية ومجامع هيبو قرطاجنة في أواخر القرن الرابع بداية الخامس. مسيرة امتدت إلى 4 قرون. وخلي بالك احنا بنتكلم عن 4 قرون مش 5، لأن زمن كتابة الأسفار في النصف الثاني من القرن الأول، أواخر القرن الأول، بدايات القرن الثاني، أحيانا 4-5 قرون كده يعني. هذه المسيرة التي امتدت 4 قرون خضعت لعدد من العوامل المؤثرة. في الماضي كان افتراض خاطئ يقول إن القانون وصل إلى شكله النهائي في نهاية القرن الثاني بسبب الصراعات مع الحركات المضلة في القرن الثاني. خلي بالك، هو بداية الكلام قال لك مسيرة امتدت 4 قرون. في بعض الناس قالوا، وده افتراض خاطئ، وانا بعتقد ان هو يقصد خاطئ في النقطتين، ان القانون وصل الى شكله النهائي في نهاية القرن الثاني. ده غلط، الامر استمر ابعد من كده. تاني نقطة، بسبب الصراعات مع الحركات المضلة في القرن الثاني. خلي بالك، هو كأنه بيقول ده افتراض خاطئ كله على بعضه، لكن هو لا ينحي دور الصراعات مع الحركات المضلة ومدى تأثيرها على قانون العهد الجديد. هو ما بينحيش ده، هو بيقول لك ده افتراض خاطئ كله على بعضه، ان القانون وصل لشكله النهائي في القرن الثاني بسبب الصراعات مع الحركات المضلة في القرن الثاني. قيل مثلا عن مرقيون أنه أسس تعليمه على نسخة للرسائل البوليسية وشكل من أشكال إنجيل لوقا، ففرض على الكنيسة أن تقدم قانونها الخاص لكي ترد عليه. خلي بالك، هو بيقول لك ده قيل، وده موجود في مراجع كتير، وأنا شخصيا قرأت هذا وأنا مقتنع إن دي من ضمن الأسباب. هل هو السبب الوحيد؟ لا، لكن فكرة ان الهراطقة بدأوا يقولوا احنا بنقيم عقائدنا على أسفار معينة، وماركيون كان عنده القدرة انه يقول دول 10 رسائل وإنجيل، قائمة محددة، ده دفع المسيحيين ان هم يفكروا في الموضوع. طب احنا بنقيم عقائدنا على ايه؟ وقرأنا اقتباس بيتكلم عن هذا الموضوع، ان ظهر تيار مسيحي عايز يقول هو أنا بعتقد الكلام ده على أساس إيه، أو عقائدي مبنية على أساس إيه. وقيل أيضا أن الغنوصيين الذين أنتجوا من عندهم كتابات عديدة وادعوا عودتهم إلى تقاليد رسولية سرية وجدوا معارضة كنسية كونت قانونا يستبعد وثائقهم. كتابات الغنوصيين كثيرة، من ضمنها مكتبة نجح حمادي اللي احنا اكتشفناها مؤخرا في مصر. الغنوصيين ادعوا ان كتاباتهم دي قائمة على تقاليد رسولية سرية. فكرة السرية هي اساس الغنوصية اصلا، فكأن هذا ايضا اثر على الكنيسة، بحيث ان لما الكنيسة وجدت ان الغنوصيين عندها كتابات وبتزعم انها بترجع فيها للتقليد، الكنيسة كمان هي تطلع كتابات وتقول انها ايضا بترجع فيها للتقليد او مصدرها تقليد رسولي او ايا كان. وجدوا معارضة كنسية كونت قانونا يستبعد وثائقهم ويقدم مكانها كتابات قريبة من الناس تقر بها شريحة واسعة وتتضمن التعاليم الرسولية الكاثوليكية يعني عامة، الكنيسة الجامعة. وقيل أن المونتانيين الذين أعلنوا أنهم نالوا سلطة مواهبية وإيحاءات جديدة دفعوا الكنيسة إلى إقفال القانون وحصر الوحي في وثائق تنعم بسلطة تقليدية. يعني هنا بيقول لك المونتانيين من الهراطقة اللي اتكلمنا عنهم في سلسلة مدخل إلى دراسة المسيحية كانوا بيدعوا إن بينزل عليهم وحي هم كمان، فده أدى إلى إن الكنيسة تقفل القانون وتحصر الوحي في وثائق تنعم بسلطة تقليدية. هنا بقى هو عمال يقول لك قيل وقيل وقيل، استقراءات تاريخية بنحاول من خلالها نشوف ازاي الصراعات دي مع الهراطقة أثرت على تكوين القانون. هنا بيقول لك ولكن كل هذا لا يبدو صحيحا كل الصحة
وإن كان له بعض التأثير. ده اللي أنا بعتقده، إنه هي مش سبب واحد من دول هو اللي أدى إلى كذا. يعني مش الصراع مع المنتنيين اللي كانوا بيدعوا الوحي هو اللي أدى إلى إن الآباء ختموا القانون وقالوا هو ده بس الوحي. الموضوع معقد ومتشعب بشكل أكبر من كده بكتير. هنا بيقول لك وإن كان له بعض التأثير، وبيعلق مارقيون لم يكن السبب الأول في القانون لأن رسائل بولس جمعت قبله وانتشرت انتشارا واسعا. يعني إيه؟ يعني زي ما مارقيون قال إنه بيقبل رسائل بولس، ما كان في غيره أيضا بيقبلوا رسائل بولس. فيبقى انت مش اول واحد تضع قانون. لكن الفكرة ان انا بعتقد ان مارقيون كان من اوائل الناس اللي يكون محددين. 10 رسائل مع انجيل، انتوا بتقولوا ان انتوا بتقبلوا رسائل بولس، طب انهي رسائل بالظبط؟ ما نعرفش. زي ما بنستقرئ من النص بتاع رسالة بطرس الثانية اللي بيتكلم عن الرسائل بتاعت بولس، طب انهي رسائل بالظبط؟ ما نعرفش. لكن اللي احنا نعرفه ان غالبا مارقيون كان بيقبل ال10 رسائل اللي هم ما دون تيموثاوس الاولى والثانية وتيتوس والعبرانيين. في بحسب الايمان المسيحي التقليدي 14 رسالة منسوبين لبولس. مارقيون كان بيقبل 10 بس منهم، وكان سايب ال4 اللي في الاخر. هنا بيقول لك والغنوصيون اخذوا بالاسفار التي اخذ بها سائر المسيحيين ولكنهم قرأوها قراءة فلسفية. والكلام ده رد على اللي بيدعي ان الغنوصيين او الهراطقة ما كانوش بيثبتوا عقائدهم على أسفار مقدسة مقبولة عند الكنيسة. وحين ردت الكنيسة على المنتنين لم تنكر النشاط المتواصل الذي يقوم به الروح، ولم تحصر الوحي في عدد من الكتب، بغض النظر عن مدى إشكالية ده، بس مش مهم. فما دفع الكنيسة إلى تحديد القانون هو الأصل التاريخي للعبادة والتعليم في الكنيسة. عايزين نعرف العبادة، العقيدة، الطقس، الكلام ده كله مبني على ايه؟ منذ ارتدت المسيحية مدلول الوحي والفداء في شخص تاريخي وفي حقبة تاريخية محددة، وجب على الكنيسة أن تعود إلى يسوع وأحداث حياته وموته وقيامته. النقطة دي في غاية الأهمية، والمسيحيين بيدعوا إن هذه ميزة للمسيحية، رغم إن الإسلام أيضا واخد نفس الفكرة أو قائم على نفس الفكرة. فكرة إيه؟ إن أنا دين قائم على حدث تاريخي حقيقي، وبالتالي علشان أثبت صحة ديني لازم أثبت صحة هذا الحدث التاريخي. بالنسبة للإسلام بعثة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ونزول الوحي عليه ونزول القرآن عليه ووحي القرآن ومعجزاته وهكذا. لو أنا كمسلم قدرت أثبت مدى تاريخية صحة نبوة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يبقى ديني صح، فيبقى ديني قائم على واقعة تاريخية. النصارى كذلك دينهم واقع على إيه؟ على فكرة إن المسيح اتصلب ومات وأمن الأموات. النصارى بيدعوا إن ده إيه؟ ده شيء تاريخي حقيقي حصل، إن المسيح بالفعل تاريخيا اتصلب ومات وأمن الأموات. طب ازاي اقدر اثبت ده تاريخيا؟ وازاي اقدر اثبت تاريخيا ان المسيح علم تلاميذه ان هم يعلموا هذه العقائد وهكذا؟ زي ما المسلم محتاج يثبت تاريخيا ان التعليم اللي منقولة عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم هي بالفعل كلام قاله النبي محمد صلى الله عليه وسلم وهكذا. فيبقى انا محتاج منهج تاريخي عشان اثبت ان بالفعل التعليم دي اتقالت تاريخيا من مؤسس الدين، او الاحداث اللي انا بقيم عليها ديني حصلت بالفعل تاريخيا. وهذا نجد في شهادة الرسل المباشرة وفي تقليد شفهي حي. تقليد شفهي حي ده بلح. يعني ايه؟ مفيش حاجة اسمها تقليد شفهي حي. هو اكيد كان في تقليد موجود شفهي، بس زي ما كان في تقليد شفهي بيقول بالحاجة كان في تقليد شفهي بيقول بعكسها، وبولس يشهد بذلك. هعرف ازاي افرق بين التقليد الصحيح والتقليد المزيف مع الزمن؟ ده الواقع بقى. مع الزمن وغياب الجيل الرسولي تبعثر التقليد الشفهي. بدا من الضروري تقييم المواد المكتوبة. احنا قلنا ان الكتابة في الاصل كانت محاولة للحفاظ على التقليد الشفهي، فبالتالي انا عندي شيء هلامي اسمه التقليد الشفهي. هلامي عند النصارى ليه؟
لان احنا كمسلمين لما نيجي نقول احنا تسلمنا القرآن بتقليد شفهي، بنقدر نثبت ده بالتزام شفهي ما زال موجود الى يومنا الحالي، وتقليد شفهي تم تدوينه في كتب التراث الاسلامي يؤيد اللي ما زال موجود حاليا من تقليد شفهي حي. هو ده اللي يتقال عنه تقليد شفهي حي. القرآن الكريم لما بنقراه زي ما النبي محمد صلى الله عليه وسلم قراه، يبقى هو ده التقليد الشفهي الحي. حركات الشفاه ما زلنا بنلتزم بيها زي ما كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم بيحرك شفايفه، وزي ما الصحابة كانوا بيحركوا شفايفهم ويقروا. هو ده التقليد الشفهي الحي اللي مدعم بالأدلة، واللي مدعم بالأسانيد، واللي مدعم بالتدوين. لكن انت ما عندكش حاجة اسمها تقليد شفهي حي منقول بأسانيد، منقول بضوابط، منقول بقواعد وقوانين. وعندك كتابات كثيرة إذ كان كثيرون قد أخذوا بتأليف قصة. على أي أساس تقوم بتقييم المواد المكتوبة؟ هذا ما قاد إلى الاحتفاظ ببعض الأدب القديم مثل رسائل بولس، وإلى تأليف كتابات ترتبط بالتقليد الأولاني. خلي بالك الكلام إن هو قال لك الاحتفاظ ببعض الأدب القديم مثل رسائل بولس، فيبقى رسائل بولس ليها نوع من أنواع الأصالة، لكن في نوع تاني من كتابات العهد الجديد هي ليست كتابات رسولية أصيلة، لكنها ترتبط بالتقليد الأولاني بشكل ما. وإظهار أهمية هذه الوثائق كوسائل بها تبلغ الكنيسة إلى الأحداث والشهود الذين يشكلون علة وجودها، إن يتبعون إلا الظن. هي محاولة لإثبات أصالة العقيدة والعبادة والطقس في الكنيسة. ما عندهمش غير هذه الوثائق علشان يقولوا أصل ده مكتوب في هذه الوثائق، يبقى احنا صح. غير أن السؤال يبقى إلى أي وثائق نبلغ وما هي سلطتها؟ نرجع لأنهي وثائق؟ ما الوثائق كتير، وإيه مدى سلطة الوثائق دي وش معنى دي وما ناخدش بغيرها؟ ويقوم الجواب بالعودة إلى خبرة الكنيسة الحالية مع هذا الأدب. الكنيسة كيان هلامي، هي الكنيسة بقى اللي هتقول اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. فهذه الكتابات التي دلت عبر الزمن أنها جد مفيدة كسند وتعليم وهداية للكنيسة في عبادتها وكرازتها وتعليمها، بانت ذات قيمة رفيعة ونالت سلطة خاصة بالنظر إلى فائدتها. على أساس هذا الوضع والسياق كانت عدة عوامل خاصة أساس الانطلاق في تاريخ القانون. حكم اللاهوتيين الكبار مثل أوريجانوس وأثناسيوس في الشرق. طب لما احنا بنرجع لأوريجانوس وبنرجع لأثناسيوس بنلاقي ان قانون أثناسيوس في العهد الجديد زي اللي عليها الكنائس دلوقتي الأرثوذكس والكاثوليك والبروتستانت، لكن قانون أثناسيوس في العهد القديم مختلف. قانون أوريجانوس في الاتنين مختلف، ودي نقطة عجيبة. يعني أنا هرجع لحكم اللاهوتيين، هات لي كده 2 لاهوتيين من دول اتفقوا مع بعض على نفس القانون، قائمة كاملة، كتاب مقدس عهد قديم وجديد، إيرونيموس وأغسطينوس في الغرب. احنا ما جبناش قانون إيرونيموس اللي هو جيروم، وما جبناش قانون أغسطينوس، دول آباء قرن خامس. تبنى أثناسيوس سفر الرؤيا فأطاح بتحفظات ديونيسيوس في الشرق، وقبول الرسالة إلى العبرانيين في الغرب كان نتيجة استعمالها لدى هيلاريون وأمبروسيوس وروفينيوس وإيرونيموس. ولعبت المراكز الكنسية الكبرى دورا هاما في هذا المجال، أنطاكيا، الإسكندرية، روما. إن الوجه المحافظ في أنطاكيا وميلها إلى التفسير الحرفي والتاريخي انعكس في لائحة ضيقة للكتب المقدسة في تلك المنطقة، ما كانوش بيقبلوا سفر الرؤيا. وانفتاح مسيحية الإسكندرية وميلها إلى التأويل الاستعاري بسبب أوريجانوس يعكسان مجموعة الكتابات في مصر كان عندهم ميل أكثر لقبول سفر الرؤيا. أما كنيسة روما فلعبت الدور الوسط بين طرفين، وهناك تعاليم خاصة أو تنظيمات تؤثر على وضع سفر من الأسفار. هو في النهاية القانون مش واحد عند كل دول، فتعليم العبرانيين ضد توبة ثانية بعد المعمودية أخرها للدخول في القانون في الغرب، وكذا نقول في الشرق عن سفر الرؤيا بسبب ما يقوله عن 1000 سنة. وإنجيل يوحنا كان مثار جدال في الغرب الذي حسبه نداء إلى تعليم المنتنيين حول البراقليط. أنا عشان طولت في الفيديو
مش بعلق على كل جملة من دول رغم ان كل جملة من دول يستحق التعليق. يا جماعة كأنهم بيقولوا ان الرسالة الى العبرانيين كانت ضد عقيدة معينة كانت موجودة، فبما ان السفر ضد عقيدة ده ادى الى رفضها وبطء دخولها في القانون في اماكن معينة كانت بتقبل العقيدة دي. السفر بيعلم بحاجة انا ما بؤمنش بيه يبقى ارفضه. طب مش السفر ده هو اللي له سلطان على اساسه انا اؤمن واعتقد؟ لا، العكس. انا عندي اعتقاد، السفر بيقول اعتقاد تاني، السفر ده يضرب بعرض الحائط، مش مهم. نفس الكلام في سفر الرؤيا، اللي يقرأ سفر الرؤيا هيطلع منه بعقيدة 1000 سنة. طب الأرثوذكس والكاثوليك في الوقت ده ما كانوش بيقبلوا عقيدة 1000 سنة، يبقى طز في سفر الرؤيا. أو نفسره تفسير معياري أو اللي هو رمزي. يعني إنجيل يوحنا كان مسار جدال في الغرب الذي حسبه نداء إلى تعليم المنتنيين حول البراقليط. إيه تعليم المنتنيين حول البراقليط؟ إن البراقليط ده شخص ويجدد الوحي له، نبي، وظهر مونتانوس وادعى ان هو البراقليط. فتم رفض انجيل يوحنا لان كان في اعتقاد في الغرب بيقول ان مفيش وحي جديد هيأتي. لكن كان في طائفة مسيحية بتقول او بتفهم من نصوص انجيل يوحنا اللي بتتكلم عن البراقليط ان لا، البراقليط ده شخص وهيجدد الوحي على يديه، هيوحى اليه من جديد. وده اللي ادعته المونتانيين، اتباع مونتانوس اللي ادعى ان هو البراقليط. اربط ده بقى ببشارة بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم. ولكن المعيار الاخير يبقى ممارسة الكنيسة ولا سيما في الجماعات الليتورجية، لأن قاعدة الصلاة هي قاعدة الإيمان. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. الكنيسة بتصلي بإيه؟ يبقى هو ده الكتاب المقدس. خاتمة. تلك كانت محاولة للتعرف إلى تكوين أسفار العهد الجديد بحيث صارت امتدادا لأسفار العهد القديم في كتاب واحد سمي بيبليا أو الكتاب أو الكتب. في البداية تنظمت مجموعات وتثبتت مع بعض التردد بالنسبة إلى هذا السفر أو ذاك. مجموعات اللي هي مجموعة الأسفار، أناجيل، رسائل بولس، رسائل كاثوليكية، هكذا. ولكن الكنيسة التي هي جسد المسيح أعملت حسها فدلت على الأسفار المقدسة وميزتها عن أسفار تقوية إن لم تكن مهرطقة. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. وفي كل هذا استندت إلى الروح الذي ألهم بولس ويوحنا وبطرس ليكتبوا ما كتبوا، فوجدت فيه النور الذي يحدد قانونها الكتابي. شغل روحاني هلامي، إنما تقول كلام علمي واضح ومحدد. اديني كده معايير اشوفها منطبقة ولا لا، مفيش. وهكذا كان لنا العهد الجديد، فأغلق الباب على أي كتابة جديدة تضاف إلى الأسفار التي تعترف بها اليوم جميع الكنائس، فتجد فيها قاعدة إيمانها وأخلاقها من أجل حياة المؤمنين في العالم. مش عارف أقول إيه والله. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، ولا تنسوا الأخ عبد الرحمن الشرقاوي من صالح دعائكم، ولا تنسوا والدة الأخ عبد الرحمن الشرقاوي من صالح دعائكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.